هل ممكن اقدر اعيش من يوتيوب؟ يعني المتوسط بتاعي 30 مليون وانت طالع. 30 مليون دول ما يجيبوش 400 500 دولار. يعني الكهربائي اللي بيطلع يعمل فيديوهات على يوتيوب، الراجل ده ما جابش 5000 فيو، الراجل ده هيمونوتايز فلوس مرعبه، بس مش من يوتيوب. مش من يوتيوب. ايه بقى؟ هقول لك على نصيحه ذهبيه. النصيحه دي لو انت عملتها هتكسب 1,000,000% مرتب، هو اعلى من مدير شركه عادي في اي مكان موجود في مصر. وايه اللي بيفرق اكتر، عدد مشاهدين ولا عدد المشتركين؟ ايه اعلى نوع كونتنت بيجيب فيوز على اليوتيوب؟ هل معنى كده ان انا جبت 1,000,000 سبسكرايبر ان انا اول ما هنزل فيديو هاخد فلوس؟ اشرح لي بقى المعادله دي. اللي هيعمل محتوى عن السيارات ممكن يوصل في مصر $1.50. افرض اتفرج عليه واحد من امريكا، هيحسبها لي ازاي؟ عدد ساعات المشاهده ومين بيتفرج عليك منين؟ ده اللي بيفرق جدا جدا جدا. هل في مره كان في حاجه مثلا تجربه او فيديو كنت متخيل ان هو ينزل يكسر الدنيا وخذلك تماما؟ طبعا 1,000,000% حصل. وعندي فيديو اهبل مكسوف منه ان انا انزله دلوقتي جاب 60 مليون. بعد 3 سنين من الشغل اكتشفت حاجه يا شادي، زي ما الانسان اكتشف النار. هبه وهدان قال لك ناجح في البلد دي ازاي؟ طب نخش بقى على كورس صناعة المحتوى. يلا بينا. اوكي. وأول سؤال دايما الناس بتسأله، هل ممكن أقدر أعيش من يوتيوب؟ يس. في مصر اعيش يعني ايه؟ ما هو بتختلف من واحد للتاني، بس إن أنا أدخل ريفينيو حقيقي. أوكي. تقدر أوكي. جدا من يوتيوب. أوكي. بس علشان تعمل ده طبعا ما تسيبش شغلك دلوقتي خالص. وهقول لك على نصيحة ذهبية معروفة في الكوميونتي بتاع الكونتنت كرييتنج. لو انت بقى عايز تدخل فلوس من يوتيوب، النصيحة دي لو انت عملتها هتكسب 1,000,000% مرتب، هو أعلى من مدير شركة عادي في أي مكان موجود في مصر. تمام؟ نزل فيديو في ميعاد واحد وثابت كل أسبوع لمدة 100 أسبوع. لو ما بتعملش فوق 100,000 جنيه في الشهر يبقى أنا ما بفهمش حاجة. يعني بعد 100 أسبوع لو ما لقيتش نفسك بتعمل فوق 100,000 جنيه في الشهر ما تعملش حاجة، وابعد عن الترندات عشان يبقى محتواك جرين. ولما فيديو فيهم يضرب ويجر الباقي تعرف تاخد اللي انت عملته بأثر رجعي، عشان الترند مش هيمشي. اوكي. لك لما يعجبني واحد اخش اتفرج على اللي عمله قبل كده، اخش اتفرج على اللي عمله قبل كده، ف100 فيديو ده يبقى عندك مكتبه خلاص بقى اسيت. واقوى حاجه بتجيب فلوس في العالم دلوقتي الديجيتال اسيت. صح. زمان كان الافلام لما بتتعمل من زمان لحد النهارده يعني حتى هو ديجيتال اسيت، بياخدوا يوزعوا على السينمات. هو حاجه عملها مره واحده بيوزعوا على السينمات فبياخد تذاكر في وقت معين. بعد كده الموضوع تطور، بدأ يبيعوا المنصه، بعد كده الموضوع يبيعوا التلفزيون، بعد كده يبيعوا مش عارف كذا. بس هو عمله مره واحده. انت زيه بالظبط يا معلم. انت عملت على اليوتيوب حاجه مره واحده بتطبع، كل ما بتطبع 1000 مرة أو شافها 1000 واحد هتاخد عليها فلوس. فاعمل كتير عشان دي أسيتس ومكتبة عندك موجودة مدى الحياة، هتفضل تجيب لك فلوس مدى الحياة. حلو قوي. طيب عايزك تشرح لي القصة بتاعت المشاهدات. عناية طبعا. يعني ازاي او ايه اللي بيفرق اكتر، عدد مشاهدين ولا عدد المشتركين؟ وازاي واني حاجة منهم اللي ممكن تخليني ان انا اعمل فلوس اكتر؟ وامتى تقدر تقول ان انت قلت لي خلاص ان امتى بعد 100 4000 ساعة ده حاجة معروفة. 4000 ساعة. اشرح لي بقى سوري 4000 ساعة. اشرح لي بقى المعادلة دي. انت بتخش يوتيوب، تمام، زيك زي اي حد، زيك زي اي يوزر. وهجاوبك على السؤال اللي هو النص الاول من السؤال، بس هنقول الرحلة. دخلت يوتيوب، مشيت على نصيحتي، بتنزل فيديو طويل لازم يكون فوق ال8 دقايق،
وكل ما كترت كل ما كان احسن، كترت المدة. كل ما كترت المده كل مم. ما كان احسن. وطبعا مع الحفاظ على فكره المتعه والقيمه والريتنشن صح، والشخصيه مش والحاجات انت تعمل اللذيذه. لي ساعة والناس تمشي بعديها ب5 بالظبط. دقايق. بعديها في معلومه احنا لسه قايلينها دلوقتي، وهي اللي بتجاوب على نص السؤال بتاعك، وهي بوك مفتوح قدام الناس بس الناس مش قادره تفهمه. مم. هو ليه يوتيوب قال لك تبتدي تعمل فلوس بعد ما تعمل 4000 ساعة مشاهدة، مش بعد ما تعمل مليون فيو؟ ال1,000,000 فيو دي ممكن تبقى ثواني، فما يكملوش 4000 ساعة. ممكن ليه توتال يوتيوب عمل كده؟ انت قلت ليه؟ الإجابة. بس في حقيقة الأمر لما هتفتح الداشبورد بتاعت يوتيوب هتلاقي فيوز، هتلاقي واتشنج اورز، هتلاقي سبسكرايبرز، هتلاقي ريفينيو. ده الداشبورد بتاعت يوتيوب ستوديو اللي عند الناس كلها. لما سيادتك بتخش وتفتح اليوتيوب وتبتدي تنزل فيديوهات هيطلع لك فيوز، واتشنج اورز، وسبسكرايبرز. لسه ساعتها علامه المونتايزيشن دي هتلاقيها مقفول، صح. وعامل لك خط كده لحد ما تجيب ال 4000 ساعه مشاهده اللي هم ايه التاني واحده في الداشبورد. جبتها يقول لك تعالى بقى قدم على برنامج اسمه يوتيوب بارتنر بروجرام. بتروح يا جماعه اليوتيوب بتصاين حاجه كده بتاع، اقول لهم انا نفسي ابقى شريك معاكم وتعالوا اعلنوا عندي، وتعالى بقى ايه نتقسم بقى الارباح ده بقى. ديجيتال كله عشان الناس ما تفتكرش ان هو بيجيبها حته. ديجيتال ديجيتال أوكي. ده كله ده من خلال الابلكيشن بتكتين يعني. اوكي. فيوتيوب يخش كان زمان هيومن تشيك ودلوقتي اي اي وهيومن وبتاع، يتاكد ان انت بني ادم حقيقي، يتاكد ان الكونتنت بتاعك اوريجينال مش واخده من قناه تانية، يتاكد من كذا حاجه كده اللي هي قواعد المونيتايزيشن، ان انت بتعمل اوريجينال كونتنت بتاعك انت خاص مش سرقه من اي حته، وان انت بني ادم والحاجات دي كلها عشان يبتدي يكسبك. العلاقه الطرديه اول ما تبتدي تكسب بيقول لك ايه؟ هتاخد على 1000 فيو في مصر $2 $3 لحد $7 $8 على كل 1000 واحد اتفرج. على كل 1000 واحد اتفرج. بغض النظر المده اللي اتفرج عليها. ما هو ده بقى، ما هي دي المعلومه الناقصه بقى اللي عند الناس. يوتيوب بيحسب ال1000 فيو كجوده، بمعنى لو انت محتواك تعليمي فاللي هيجي يعلن عندي تعليمي هو هيدفع علشان هو منصه او ابلكيشن تعليمي او فيديك مثلا 6/10. تمام. اللي هيعمل محتوى عن السيارات ممكن يوصل في مصر $1.50، لأن اللي بيعلن عن السيارة الكوتا بتاعته اللي بيدفعها اليوتيوب أكبر. نوع المعلنين اللي بيصرف من النوع ده معاه بادجت أكتر. بالظبط. ونوع المعلنين بيتحط في القنوات اللي ملائمة للإعلان بتاعه. أنا راجل صح. بعمل كامبين، تعالى بقى الناحية التانية بتاعت المعلن. صح. البس بقى الهات بتاعت المعلن. أنا عايز أعلن عن السيارات، مش هروح اعلن في مش شارع هتيجي العلوم. اعلن عندي، اروح اعلن عند راجل بيعمل ريفيوز عن السياره، راجل بتفرج على فيديو عن العربيات، شفت اعلان سياره منطقي لان جدا، انا رايح اتفرج على فيديو وانا بحب العربيات. اكشلي ده الانترست بتاعك، انا عايز اوصل للراجل المهتم بده. ف والتك كذلك. لكن لما تيجي تعمل محتوى اسري فانت بقى ايه؟ بتارجت انهي صناعه؟ اللي هي المنتجات الصغيرة. مثلا تاخد في شوكولاتة كادبري مش عارف ايه، غسيل، اي حاجة ايا كان اللي هو محتوى عائلي بقى. فتوسعت برضو السوق بتاعك. بالظبط. دول منتجاتهم رخيصة، فالكوتا الإعلانية بتاعتهم قليلة. وفي بلد زي مصر عملتها قليلة، فهتلاقي نفسك بتاخد على 1000 فيو $2 في حين نفس بقى المعلنين دول في أمريكا بقوة شرائية أكبر، بعملة أقوى، بحاجات تانية كتير، بياخد على 1000 فيو $7. طب يا عنان عملت، ودي حركة تحفة، اللي يعرف يعملها يبقى عبقري عبقري. وفي ناس شغلتها ده، وانت شادي كمان حاول تعمل ده. افرض اتفرج على واحد من أمريكا، هيحسبها لي ازاي؟ هيحسبها لك $1 أمريكا، لان الراجل اللي قاعد في امريكا بيشتري من امريكا. صح. فالاعلان لو طلع له من امريكا فانت معناه ان في معلن من امريكا صح. حط فلوس عندك. فهتاخد على 1000 فيو، لو جالك 1000 مشاهد امريكي هتاخد عليهم $7، في حين انت في مصر بتاخد $0.50 من 1000 مشاهد على مصر. نفس عدد المشاهدات. على نفس عدد المشاهدات. فاللي يعرف يعمل فيديو جماعه دي والله العظيم كده يعني نصيحه بفلوس كتير قوي، وفي شركات قايمه على ده. اللي يعرف يعمل تارجتنج
للمقيمين في الخارج، في أوروبا وفي أمريكا وفي أستراليا والبلاد اللي هي القوة الشرائية بتاعتها عالية، ويكون نيش قوي. يعني تعمل حاجة كده اللي هي إيه، أنا بعلم قرآن للمغتربين اللي ما عندهمش ناس يعلموا القرآن، بعلم لغة عربية فصحى، بعلم حاجة ليها علاقة بالكالتشر بتاعك، بس المغتربين في الخارج ده هتلاقي نفسك محصلة الفيوز صغيرة، ما بتجيبش ملايين، بس بتجيب 20,000 15,000، بس بتعمل ده كل يوم، هتلاقي نفسك تكسب أكتر بكتير قوي من رقم المشاهدات. في رقم المشاهدات ما بيفرقش. طيب يوتيوب بيجيب لك المعلنين على أي أساس، وبيترست القناة بتاعتك وبيرشحها على أي أساس، وبيديك فلوس على أي أساس؟ على عدد ساعات المشاهدة، مش على المشتركين ومش على المشاهدات. ممكن يكون عندك مشتركين قد الدنيا، عملت قناة، أنا راجل مشهور عملت قناة جديدة ورحت لميت عليها الناس، ومن غير ما القناة ينزل عليها مليون سبسكرايبر، وحصلت، في ناس بتعمل كده. صح. هل معنى كده ان انا جبت مليون سبسكرايبر ان انا اول ما هنزل فيديو هاخد فلوس؟ والمعنى ازيدك من الشعر بيت، يعني مش معنى اصلا تنزل اول فيديو ان المليون دول هيتفرجوا اصلا. يعني النهارده خالص انت ممكن تنزل الفيديو وانت عندك خلاص، ما مليون، عادش فيه تتخيل انت بقى، ما ما عادش فيش فيه ما الكلام عادش ده فيه ما عادش فيه بالظبط. الكلام ده خالص يعني. بالظبط. اوكي. عدد ساعات المشاهدة ومين بيتفرج عليك، ده منين؟ منين. اوكي. ده اللي بيفرق جدا جدا جدا. وطبعا نوع المحتوى بتاعك و... وانا بنصح اي حد عايز يعمل محتوى يكون نيش. على فكرة نيش قصدك اللي هو، قبل ما سوري ان انا قطعتك، بس نيش قصدك ان هو يكون لفئة معينة، فئة في حاجة معينة. فئة في حاجة معينة. يعني انا بتمزج من الكهربائي اللي بيطلع يعمل فيديوهات على يوتيوب، والله كهربائي بسيط جدا وبحبه جدا، بس عشان بحب يعني فاهم. افهم بقى ايه اللوحة دي مش عارف ايه، انا امم السخان عندي بيفصل، امم فهمت بقى ال 30 امبير وال 60 امبير غير دي مش اوكي. عارف ايه. اوكي. الراجل ده ما جابش 5000 فيو، ما بيجيبش 5000، بس هو نيش وعارف هو بيتارجت مين. الراجل ده هيمونوتايز فلوس مرعبة، بس مش من يوتيوب. مش من يوتيوب. ايه بقى؟ دخلتني بقى في حتة تانية خالص. ودي نفس الطريقة اللي انا بمونوتايز بيها، اوكي. ودي الطريقة الصح، ان انت امم ما تبصش على فلوس يوتيوب. بس انت سألتني سؤال محدد، صح. انا ينفع اعيش من ما يوتيوب؟ هو ده العكس بالظبط، ممكن تعيش بس بالطرق دي، بس عندك طرق تانية كمان انت تقدر ايوه، تعيش منها. ده بقى قصة كبيرة اشرح بقى. لنا بقى. خش. خش يا باشا. انا عندي في الشركة راجل، عندي شركة لسه بتعلم وبتاع، فعندي ارقام، داشبورد ببص على ارقام منها مشاهدات السوشيال ميديا في حتة، الفلوس، كاش فلو، ريفينيوز، تاسكس، مش عارف ايه، بروجكتس. بعدين بعد 3 سنين من الشغل اكتشفت حاجة يا شادي، زي ما الإنسان اكتشف النار، في علاقة طردية عجيبة ما بين مشاهدات السوشيال ميديا والريفينيوز بتاعت الشركة. اوكي. يعني أنا موقف دلوقتي بقالي مثلا من نص واحد لحد دلوقتي، لحد آخر ما نراجع كمان شوية، عشان عندي اوفر كاباسيتي فبهدي. المشاهدات قلت فمفيش ريفينيو جديد دخل، لأن في بروجكتس أنت بتقفلها. لما ببتدي أنزل فيديوهات البروجكتس بتزيد، علاقة طردية رهيبة جدا. نرجع بقى للكهربائي. امم كهربائي ابو 5000 فيو 7000 فيو، سيبك من اليوتيوب بتاعه، بص على كومنتاته، ممكن نمرتك يا استاذ اشرف. امم فهمتك. بس فهمتك. كمية طلبات على الشغل. امم وبعدين يا جماعة معلومة، السوشيال ميديا هي دلوقتي السي في الجديد بتاعك، ما بقتش رفاهية. انا احب اخش، انت راجل مثلا، نقول ايه، انا مش عايز اتكلم في الحاجات بتاعت الاي اي دلوقتي والحاجات دي كلها، اوكي. عشان بقى فيها ناس كتير. امم بس انت راجل يا سيدي نجار، تمام، انا بقيت اتكيف قوي، شوف، اخش اشوف نجار على الانستجرام ولا على تيك توك ولا على يوتيوب، صح. واشوفه جودة المعلومة، جودة الفهم، جودة المدرسين، كل حاجة في الدنيا. خلاص انا محتاج اتأكد منك، هتأكد صح. منك ازاي؟
اشوفك يعني اشوفك فور صح. فري بتعمل ايه، بتقدم لي ايه، وانا عارف انك عندك جوه. فانا نفسي في اللي جوه ده، انت اديتني ده فور فري، صح. فانت جوه عندك ايه. هنا بقى نرجع لشارع العلوم. بسبب مدرستنا وبعديها سبيس تون، كمية بروجكتس بتيجي، كل ما المشاهدات بتزيد، كل ما كم طلبات البي تو بي اللي بتجيلنا رهيب. حلو انا قوي. مش بتكلم عن اعلانات، لا فاهم، بالعكس انت أنا طلعت الاعلانات بره الموضوع. مش كده. هو ده بيأكد جزء كبير قوي من بدايتك، ان انت ساعة لما كنت بتنزل محتوى على فيسبوك وكده ما كنتش داخل منه فلوس، بس كان بيجي لك منه هو ده مدارس بقى وجامعات وحاجات هو كده. ده هو ده بالظبط، هو ده هو ده بالظبط. بالظبط. اتليست لما تيجي تابروتش حد او تخش على تندر او تخش على مناقصه، صح انت عندك صح بروفايل. صح صح. وعايز اقول لك ان دي مهمة قوي بقى. ليه؟ لان ممكن اللي قاعد بيفكر دلوقتي وهو كان قاعد سرحان معانا، ده انا عايز اجيب ناس تتفرج عليا من امريكا عشان ال1000 فيو هنا أيوة. ب$7 وبتاع، فانا هعمل ايه عشان اجيب الناس دي؟ فيبتدي يعمل حاجة هو ما بيحبهاش. فحتة النيش اللي انت كنت بتتكلم عليه بقى، اعمل اللي بتحبه اللي انت شاطر فيه. قوي. بالظبط، لان حتى لو ما جابلكش من يوتيوب هيجيب لك شغل من حتت تانية اكتر بكتير من اللي انت متخيله. لان شغل الاوفلاين النهارده انت ممكن نروح، انا بتعب قد ايه عشان اجيب ال1000 فيو دولت على يوتيوب وبعمل فيديو وبنزله وبتاع والكلام ده، بس انا ممكن حد تاني يجي لي زي اللي انت بتتكلم عليه مثلا، حاجه من عند ربنا، تعالى اعمل لي شغل النجاره في البيت ده، انت هتعمل ومش بس فلوس. كده، ما تيجي تعمل لي عندي كومباوند طالع و... وعايز نجارين. مثلا. اه. مش بس كده، ده احنا بنبني مدينة في السعودية وعايزين نجارين. مم. مش بس كده، ده انا في امريكا وعايز ابتدي بيزنس، عايز اعمل ابلكيشن للصنايعية مثلا، صح وعايز انافس السوق اللي هناك، وعايز اجيب عمالة رخيصة. صح. مثلا سبحان الله، بص انت قعدت بتعلى ازاي. انا عمال بحاجات في حياتي بس بجيبها صح بالمثال ده يعني. صح. حلو قوي حلو قوي. انا بعلم قرآن، تعالى ده انا بعمل حاجة، فاهم؟ لا كل حاجة. وفي حاجات انت عمرك ما تتوقعها، صح، ده احلى حاجة بقى. تلاقي وزير آه. عادي مكلمك، حاجة كبيرة مكلماك، مش عايزين نقول اي حاجة، مم. ولادي عايزين يتعلموا قرآن مثلا. وبيحبوك على اليوتيوب. مم. سبحان الله. هي دي النقطة اه. اللي الناس مش عارفة ان هو ده السبب الحقيقي لأصلا الكونتنت كرييشن. واليوتيوبر اللي بدأ وعارف ان هي مشاهدات وعايز يشتغل على ان هي مشاهدات، هو حط نفسه في الحتة دي، صح لانه بيعمل كل حاجة عشان يجيب المشاهدات غير ان هو يبين مهارته الحقيقية. صح صح. اعمل وانسى، اعمل وانسى وشوف. اهم حاجة اعملها بإتقان، واعملها تكون بحب ممتعة طبعا. بشخصيتك. صح صح. ما تحاولش تبقى حد تاني، ما بالظبط. تحاولش تبقى حد تاني خالص يعني. اوكي. طيب. آه... اتمنى انت، اكون جاوبتك. لا جاوبتني جدا. انا نفسي يعني في حاجات بتاكدها لي، في ايوه. حاجات انا اوريدي فاهم، خلي بالك انا في الموضوع، بس انت الله اكبر سابقني في حته كبيره لا ابدا قوي. لا والله. واكسبوزد، والعكس انت النهارده عندك دايركت كونكشن بالبلاتفورم دي، مهمه جدا ان انت ايوه النهارده الحمد لله. اما يبقى بتعمل شغلك ومتقن فيه، هتلاقي البلاتفورم بيكلمك دايركت، فاهم؟ و... وبنسأل أسئلة لصناع البلاتفورم اه بيقفوا اه قصادها. بجد في بقى أسئلة في نفس الحتة دي يمكن امم الناس تستفاد، لأن الإجابات دي بقى من الناس بتاعت يوتيوب. يا جماعة، صح. الناس اللي هي قاعدة على الباك إند بتاع اليوتيوب، واللي شغال في واحد قاعد وظيفته الهوم بيج، اللي انت مش عارف توصل له اصلا. في واحد وظيفته الشورتس، في واحد اه. وظيفته الكومنت الاوديو ريبلاي، في واحد وظيفته الاي اي سامرايز، امم يعني الناس دي احنا قعدنا معاهم. فانا سالت سؤال، قلت له انتوا دلوقتي كشورتس قررتوا تعدلوا 3 دقايق، تمام؟ فايه البيست براكتس؟ الجمهور، انت عارف الجمهور اعمل له فيديو اقل من دقيقه ولا اكتر من دقيقه ل3 دقايق؟ قال لي ما اعرفش، لان ده بيختلف على حسب هدفك. لو انت هدفك فيوز، لو انت هدفك فيوز فهتعمله اقل من دقيقه، لان الفيوز الشورتس هي دايما اقل من دقيقه. وفي ناس بتقول لك، انا اقول لك بتعملها ازاي، يقول لك اعمل الفيديو بتاعك 40 ثانيه، صور بالموبايل، مش عارف ايه، اعمل كذا. الكلام ده كله غلط.
اكتر حاجه يا جماعه بتجيب فيوز، دي بقى حاجه ليها علاقه بالاودينس بيهيفير والسايكولوجيست بتاعتهم، ان هو عايز يبص على حاجه هي مش المفروض انه يشوفها. يعني ايه؟ يعني ايه؟ ايه اعلى نوع كونتنت بيجيب فيوز على اليوتيوب؟ المحتوى العائلي. بيبيهات دايما كنت بقول البيبيهات. الحاجات بتاعت الاطفال. بعيد عن يوتيوب كيدز، بتكلم على بالظبط الكبار. محتوى العائلي. طبعا اوكي. تمام. بعيد عن الاطفال محتوى العائلي. بعيد عن اوكي الاطفال محتوى العائلي اوكي. والمسابقات والشحن، انت فاهم يعني. ده ايه سببه؟ هو عايز يشوف هو الراجل ده عايش في بيت عامل ازاي، هي بنته ليه منزله، مش كانت محجبه، هي نزلت الشعر ليه، عارف حمدي ووفاء واحمد حسن وزينب وانس واصاله بص على ارقامهم انت يعني الناس بس ده بتتكلم على يوتيوب ولا بتتكلم على السوشيال ميديا كان على عموما؟ السوشيال ميديا. السوشيال ميديا عموما السوشيال ميديا اوكي. اللي هو بيصور الموبايل دلوقتي بقى يعمل الميم واشترينا بيت احلامنا وعملنا مش عارف ايه اوكي والحاجات دي كلها، دي طبعا اللي هم بيسموها اللايف ستايل. فاهم. بس اللايف ستايل ده بيحول صاحب محتوى اللايف ستايل لبيلبورد ما عندهوش مبادئ، اللي بيدفع اكتر بتكلم عنه وادخله في اللايف ستايل بتاعي علشان الناس تقلدني، لان الجمهور بيتفرج عليك عشان هو عايز يشوف حاجه هو مش المفروض يشوفها. وهم بقى الناس عارفه ده كويس، اللي بيعملوا محتوى ده عارف ده كويس. ومثلا هو عايز يشوف هي اوضه النوم شكلها عامل ازاي، هو المطبخ بتاعهم ده مش عارف ايه. ان هو الفضول الفضول بتاع اللايف ستايل ده رهيب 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 رهيب. ذا سيم لما بمشي مع ابن حتوته في شوارع مدينه ما اعرفش عنها اي حاجه، ده برضه فيري برود، بس ابن حتوته بس مختلف تماما. مختلف تماما. طبعا. محتوى ده، هل ده محتوى مش هادف؟ لا محتوى هادف طبعا. بس ممتع جدا. طبعا ممتع جدا طبعا صح. عملت لك نفس المعادله برضو، خليتك تشوف حاجه مش المفروض تشوفها، بس مش في بيتي، بالظبط، مش في اوضه نومي. ما هو ده انا كنت جاي لك فيه بقى. ان هو ما احنا ممكن ما نعملش لايف ستايل. ما انا بعمل ايه؟ انا بوريك حاجه انت مستحيل اوريك، حمام سباحه بيتدغدغ هوريك حاجه عندك في المنهج بحجم قد كده، هوريك حاجات انت عمرك ما شفتها. هقول لك على سر في حاجه انت ما كنتش تعرف المعلومه دي. عشان كده الناس بتتفرج على البودكاست. صح. الناس انتقلت من قرايه الكتب، انا واحد منهم، مش هعمم، بس انا واحد من الناس انتقلوا من قرايه الكتب لسماع البودكاست. لان بقيت يعني انا بعمل ده دلوقتي معاك اهو يا شادي، بس احنا مقدمين معلومات على طبق من ذهب، عصاره خبره سنين في ساعه. وات ديل. والبودكاست اللي بينتشر مش بينتشر بشهرة الشخصية على قد ما بينتشر بعمق المعلومة. صح. ده انا موافق. لا موافق. انا حاسس انت ادرى واحد. لا جبنا ناس ما حدش يعرف عنهم اي حاجه وزيرو بريزنس على السوشيال ميديا وقصتهم، لان بالظبط في معلومه بالظبط وفي عمق في المعلومه. صح. فده كل ده اوكي بس. اوكي. انت النهارده عندك بريزنس قوي جدا على كل البلاتفورمز، عندك على يوتيوب، عندك فيسبوك، عندك تيك توك، عندك انستجرام، وما شاء الله ملايين متجمعين كده مع بعض. 19 تقريبا مجمعين. انا عديتهم كانوا 20 يعني تقريبا، كسروا 20 كسروا 20. فيسبوك طار لوحده الايام اللي فاتت كده، مش فاهم ليه. بالظبط. بتتعامل معاهم كلهم نفس المعامله ولا كل بلاتفورم بتتعامل معاه بطريقته؟ الصح ان كل بلاتفورم بتتعامل معاه بطريقته. اوكي ده الصح، بس بتاخد منك مجهود مرعب عشان تعمل كده. عشان تعمل كده صح. لكن انا اختصرت الموضوع، وكنت بعمل فيديوهات طويله وفيديوهات قصيره، وبسبب الاعمال وبسبب الشغل وبسبب الحاجات اللي بتحصل في حياتي يعني، فقررت ان انا العبها سمارت، وان انا اعمل البيس اوف كونتنت اللي لما تطلع لك في اي مكان تتفرج عليها وانت مبسوط، وهو الشورت فيرتيكال فيديو اللي هو كل المنصات بتنفست ان هو ينتشر دلوقتي. فانت بتشوف اتجاه المنصه عامه وده مش بيجيت مونوتايزد باي ذا واي اونلاين. لسه كنت اقول لك بقى موضوع الشورتس على يوتيوب بيبقى فيه مونوتايزيشن ولا لا؟ يعني موجود ولا حاجه مقارنه باللونج فورم. يعني انا على اليوتيوب بعمل شهريا لما عارف انت السهم الاخضر اللي فوق والسهم لما بنزل عن 30 مليون السهم يبقى رصاصي لتحت. اوكي يعني المتوسط بتاعي 30 مليون وانت طالع ده بيبقى الصح. اوكي. ما 30 مليون دول ما يجيبوش 400 500 دولار يعني. بس بره طبعا تيم بس انت الاوف لاين بقى هو اللي بيعوضك عن الكلام ده طبعا بكتير. وهو ده اللي معيشنا ومعيش الشركه ومعيش كل حاجه. حلو قوي حلو قوي.
طيب سؤال من الجمهور. طبعا. دكتور ماركو بيقول لك بتعمل ايه لما بتحس انك زهقان مش قادر تصور او تتصور؟ تحفه، ده الراجل ده بيصور على فكره. اه دكتور ماركو اكيد بيصور، انا يعني عشان عايز هو داس في حته بالظبط محدش يعرفها غير بالظبط وهل الاحساس ده بيجي لك كتير؟ بيجي لي وببقى فعلا فعلا ممكن اكون نايم وقايم والدنيا زي الفل، بس انا قدام الكاميرا مش قادر يا جماعه، امم مش قادر. امم يعني خلاص. بعمل ايه؟ يمكن عشان دي بريفليج شويه ان انا عندي استوديوهاتي وعندي كاميراتي وما بتكلفش حاجات يعني، وتيمي كده كده بيقبض اخر الشهر. فما عندكش اللكجري بتاعت ان انا مش هعمل. لا عندي. عندك. ايوه، ما هو ده اللكجري. لا انا انا كده فاكر كده انا مش فا... يعني انا كده فاكر كده انت عندك، هيتصرف. انا فاكر عندك ناس بتقبض فانت ملتزم لا، فهم ما الناس كده. بتقبض بس دي، خلاص، بس في حاجات شغاله، في حاجات مشاريع شغاله شغاله. يعني. فاهم قصدك. اوكي اوكي. فعادي ممكن اقول النهارده مش كانت قادر يا بتجيلك في جماعه. الاول؟ نو واي. في الاول ما كانتش بتجيلك نو القصه دي واي. خالص. علشان لازم اعمل ده اه للاسف. ده دلع يعني. امم يعني ده بيحصل يا دكتور ماركو، وده صعب جدا على كل الناس اللي بتصور. وعارف صحابي كتير جدا سوشيال ميديا وفنانين، وعارف قد ايه هم بتيجي عليهم ايام بيبقى نفسه يهرب ونفسه تخبطوا عربيه ولا يروح يصور النهارده، وبيبقى احساس تقيل على النفس ان انت لازم تكون في كامل طاقتك وكامل الناس تحبك، عشان احنا اتكلمنا ان الشخصيه مهمه جدا اللي هتطلع قدام الكاميرا. صح. ف... فانت لو متعكنن والحاجات دي كلها بتبقى صعب. فبعمل ايه في التصوير؟ للاسف ساعات بكنسله. اوكي للاسف اوكي انا اسف ان انا بقول كده، بس امم مش ده الصح خالص. صح. المفروض ان انت، انا في الاول ما كانش فيه الكلام ده لان انا امم اي هاف تو، بس انا عندي بريفليج دلوقتي اوكي وعندي بنك. طبعا يعني معلومه الناس ما تعرفهاش، انت شايفني دلوقتي يا شاري، امم ده مش شبه اي فيديو، انا مش شبه اي فيديو بينزل دلوقتي، لان في حقيقه الامر الفيديوهات اللي نازله على السوشيال ميديا هي موجوده متصوره بقالها سنه ونص، في فيديوهات متصوره بقالها هي سنتين. بتنزل دلوقتي بس انت اه مصورها من زمان. تمام. يعني في معلومه مثلا، كنا لسه بنتكلم دلوقتي ورا الكاميرا عن فيديو اوبنهايمر. امم فيديو اوبنهايمر نزل بعد تصويره بسنه ونص. بس دي معلومة مهمة برضو، مم. ان انت ممكن تستغل وانت في مود كويس لو مش هتتابع الترند. برافو عليك يا لو شادي. مش هتمشي ورا ايوه دي اهم الترند، حاجه. بالظبط مش هتمشي ورا الترند وفي مود حلو وعندك افكار حلوة، خش صور الحاجات ديت كلها لانها مش مربوطة بحاجة. بالظبط. ودي مهمة قوي، بالظبط. بنسميها تايمليس كونتنت. بالظبط. تايمليس كونتنت ده مش مربوط بحدث بيحصل دلوقتي. بالظبط. فخش عندك 10 مواضيع، صور ال10 مواضيع، استغل القصة دي عشان تعرف تاخد. خلي بالك احنا نفسنا حتى بنتعلم ازاي ان انت يبقى عندك ييرلي كالندر مرتاح وتقدر قوي. وتشوف ايه وتصور ايه. مثلا عايز اخد اجازه في رمضان، فازاي بعد ما ارجع من رمضان مروه ما تتبهدلش معايا مثلا، فاهم؟ وان احنا تبقى مصور حاجات قبل رمضان صح. عشان تنزل بعد رمضان على طول، فترجع برضو واخد نفسك. فكلها حاجات كده. تحفه، انت اللي بتقوله هو ده اللي لازم يحصل. طيب سؤال تريكي بقى شويه كده. مم. ساعات بندعي ان احنا فاهمين الجمهور، وانا بشوفها ان هي بافهم كل شويه بافهمه اكتر، بس أنا وصلت لمرحلة إن أنا مش، لأ هُم صعب جدًا تتوقعوا. فعايزك تقول لي هل في مرّة كان في حاجة مثلًا تجربة أو فيديو كنت متخيل إن هو ينزل يكسّر الدنيا مليون المية حصل. وخذلك تمامًا؟ طبعا. كان إيه طبعا. مثلًا؟ إيه الحاجة اللي أنت حسيت إن أنت كنت حاطط طبعا. فيها مجهود طبعا. لا عندي قصتين. قُل لي. عندي قصة الفيديو، أنا عامل الفيديو ده مفيش حد في العالم هيعمله زيه، وهعمل له دبنج، إمم. والفيديو ده هيروح على العملية عالمية. عالمية. آه. تمام. وعندي فيديو أهبل مكسوف منه إن أنا أنزله دلوقتي جايب 60 مليون. الاتنين عكس بعض تمامًا. أوكي. الفيديو طبعا عايز أأكد على كلام شادي، الجمهور محدش بيفهمه. الجمهور دايما اختياراته وتفضيلاته بتتغير. الديناميكية بتاعة تحرُّك الجمهور ما فيش أي منصة أصلًا، يعني حتى كمان مع بتوع يوتيوب بيقول لك إحنا ما نعرفش، يعني هو عنده أرقام، هو عايز يسمّع عنده إمم. إن أكبر عدد من الناس عدد أكبر وقت، فالalgorithm بتاع اليوتيوب معمول لده والشعب يتصرّف، مش معمول بتَكّة زرار ده يبقى صح. تمام، عشان نبقى بس إيه، إمم. حاطين ده. كنت عامل فيديو عن sky diving. شُفته، تمام. ده اللي أنت نطيت أيوه، لا تقفز free من طائرة، diving. لا آه. تقفز من طائرة بدون مظلة. آه. وبنيت قصة وكتبتها حلو أوي، هل ممكن أطير من الطيارة بدون مظلة؟ وبعد كده
قصة ورا التانية، وبعد كده رحلة التعلم ومش عارف ايه، بعمل حاجة خطرة، حاجة اكستريملي، وبشرح تيرمينال فولستي، بعمل كل حاجة بقى. انا عامل رعب، وعامل متعة، وعامل ساينس كوميونيكيشن. بص انا عامل حاجة انا قاعد فيها شهرين. واو، انا عامل حاجة جامدة جدا. الفيديو 600,000. عايز اقول لك اتفرجت عليه اول امبارح واتخضيت. حطيت نفسي ان انا كنت بتفرج وانا قاعد بحضر أيوة. بقى وسبحان الله انت جبت المثل ده، لان ده اللي انا حسيت ان انت، انا متخيل الفيديو ده لان شايف حاجات عندك تانية جايبه ارقام ايوه مرعبه، قلت الفيديو ده المفروض يكون مكسر الدنيا، فحسيتك كنت هتكون محبط فعلا من القصه دي. اوكي. بجد بجد. لان انت وايه بس اتفرجت بقى؟ عليه كان حلو قوي. ايوه، وتصوير، وحتى اه كمان بوست شفت. اوفيس. صح، عملت أربعة وخمسة دايفنج في السكاي دايفنج في هو انا اليوم. دلوقتي معايا في اليوم في اليوم انا ده. دلوقتي عامل 600 سكاي دايف. اوف. هو انا انستراكتور سكاي دايفر يا جماعه، دي شغلانه لا يا عندي على راجل، جنب. اوكي. يعني بيجوا طلاب ما يفهموش حاجه في السكاي دايفنج ونفسهم يبقوا سكاي دايفرز، انا معايا سيرتيفيكت من USPA. يعني أنا بعد الفيديو ده بطلت اعمل كونتنت سكاي دايف، عشان انا فهمت، قعدت اسيرش اكتر، لقيت السكاي دايف اصلا عشان موضوع الرعب وبتاع، فما بيعملش ريتنشن قوي، الناس بتخاف ما بتكملش. امم. فحبيت السكاي دايفنج، بس ما عملتوش كونتنت، يعني ما حلبتوش زي اوكي ما بنقول اوكي عندنا يعني. اوكي. فده موضوع على جنب. ده فيديو. ويمكن شويه انا قفلته غلط قوي. كان قرار كده في الاخر، مسحت حاجه وطلعتها، بس مش موضوعنا. امم. بس ده كان عندك توقعات ده عشان برضو اي حد برضو ايوه. ما يحبطش. يا حبيبي، نو واي تتوقع الفيديو ده هيجيب كام فيو. وفي الوقت الحالي كمان اصعب، اه لان زي ما انت طبعا. قلت انترست ميديا. طبعا. انت ما بتعرفش انت الانترست بتاع الجمهور عامل ازاي. صح. يعني دلوقتي اللي بياكلوا ذهب بتوع الاقتصاد والسياسه، دلوقتي ده ده لما الفيديو عايشين بيكون في نزل من 3 ايه؟ ساعات وتلاقيه جايب 200 300 الف بيبقى اتجنن. يعني انا مش عايز انتوا على احسدكم، بس يوتيوب انتوا يعني مولعينها. بس انتوا عندكم مشكله بتوع السياسه والاقتصاد. آه. حرب لما هتخلص محدش هيسمع الفيديو ده تاني. بس تخلص. بس يا رب تخلص ان بقى، شاء عشان انا الله. تعبت ان شاء الصراحه. الله. واللي انا فاهمه برضو، بس هتلاقي لا معلنين اليومين دول سنس ده البيك بتاع ايوه اللي كل ايوه الناس بتتفرج طبعا. عليه، فتلاقي اوف عليهم معلنين اوبا. كتير. طبعا. الحرب الاولى، حرب ال 12 يوم. اه. يعني يا صباح ابلكيشنز تريدنج الذهب، طبعا. ويا صباح كميه الابلكيشنز اللي دخلت البترول عندها في التريدنج صح. دلوقتي. اوكي، دول بيعلنوا بقى كلهم آه. كمان. اوكي. بس نصيحه اقتصاديه، اشتري لما المتخصصين يكتبوا مقالات او يطلعوا في بودكاست ويتكلموا عن حاجه، وبيع لما السوشيال ميديا تتكلم عن الحاجه دي. دي معلومه مش موجوده على الانترنت، وده استنتاج انا عملته انا وواحد صاحبي. حلو قوي، حلو قوي المعلومه دي، حلو قوي. احسبها كده، اوكي. الذهب والفضه اتكلموا عليه من سنتين، اه. صح؟ صح. كان في البودكاست صح والناس صح صح. اتكلمت. كان طاير دلوقتي اول ما طيب، السوشيال ميديا خلاص بقى. صح. اوكي، معلومه حلوه دي. لان انت اوكي. داخل تشتري المكاسب بتاعتهم، تدفع لهم مكاسبهم يعني. في سؤال من زينة حسام، بتقول لك ازاي قدرت تخلي شغلك على يوتيوب ذو قيمة ومنفعة وما يندرجش تحت المحتوى الترفيهي بلا فايدة؟ وانا هضيف عليه حتة. بحكم شغلي في الميديا قبل كده زمان، وكنت بشتغل مع ناس قنوات تلفزيون كتير او كده، منتجين افلام ومسلسلات، دايما كان بيقول لك في فيلم مهرجانات، في فيلم شباك. ايوه، المهرجانات ما بينجحش. مهرجان اللي بتاخد بيه جوائز وبتاع وحاجات كده، والشباك ده اللي هي ايه بتجيب بيه فلوس. وبيضربوا مثل بده ومثل بده، بس مش عايز اضرب الامثله مين اللي بيبقى وراهم يعني. وانا دايما بشوف ان الموضوع ده اكذوبه، تقدر تعمل الاثنين. وانت من وجهه نظري قدرت تعمل المعادله دي. مش قوي، هقول لك. اوكي. بس يعني اكمل كلامك واقول لك انا ماشي. فكرتي ايه. ما هقول لك، انت الفكره كلها بالنسبه لي حته ان انت قدرت تعمل حاجه بتحبها، وحاجه تفرق في حياه الناس، وتعمل منها فلوس. صعبه قوي. بالنسبه لزينه، اي محتوى موجود على يوتيوب، ودي بقى اول يعني نقول ايه، يعني معلومه الناس لازم تعرفها عن الكونتنت كريتنج، لازم يكون ممتع. ده اول رول. الفيديو لو مش ممتع يبقى مش محتوى. والإمتاع ده مش مربوط إن هو يكون حاجة، عشان إحنا بنربط كلمة المتعة ده إن هو حاجة كوميدي باضحك. الإمتاع ده بس ممكن يكون في أي حاجة. بس حتى لو سياسي. برافو، انت إمم. قلت انت قلت إمم. آه المتعة. انا لو راجل طالع بقول اهم معلومة هتنقذ حياتك النهاردة،
لو قُلتها بشكل مش صح، مش مترتّبة، مش سَلِسة، مش مُدرّجة، يعني المعلومة ذات نفسها يا جماعة وراها عشان تتقال لك لازم يتعمل عليها شغل كتير جدًا عشان سيادتك تستوعبها، وعشان سيادتك تستوعبها معناه يعني إيه كلمة إن أنت تستوعب معلومة؟ يعني سِبت جواك مليون طريقة بقى، تأثير عاطفي، كوميدي، مليون حاجة تقدر تعملها visually انبهار لازم أنوّر لك دوبامين لازم أنوّر لك حاجة تبسطك، أنوّر حاجة تقلقك، الرعب متعة. صح. قانون رقم 1 يا جماعة في المحتوى إن هو لازم يكون ممتع، فإحنا بناخد المتعة رقم 1 للأسف، وزي ما أنت قُلت مش معنى إن الحاجة ممتعة إن الحاجة مش هادفة، صح. بتيجي بقى تشتغل على المحتوى بتاعك، فهي بتقول إزاي قدرت تحوّل المحتوى بتاعك وما بقيتش زي الناس التانية، دي نعمة من عند ربنا، أنا حاجة باعرف أعملها وأي حد يا جماعة عايز يعمل محتوى، يعمل الحاجة اللي هو هنقولها إزاي، ما حدش تاني يقدر يشتريها، ما حدش يعني الناس تشتريها منك وما تشتريهاش من غيرك، باختصار ممكن أقول أسامي؟ طبعًا. أشرف إبراهيم، أشرف إبراهيم بيطلع في كادر نُصّه واقف روبوت بيقول معلومة، بس أنا مستحيل أنا باتكلم عليّا أنا، مستحيل أقفل أشرف، ليه؟ لإنه سرده للمعلومة ومجهوده في التحليل وياخد القصة اللي جابها لي في الأول، اللي هي هتوديني لحاجة في الآخر، وعامل نقطة بداية ونقطة نهاية، وحاطط كمية معلومات اقتصادية وسياسية دسمة جدًا، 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 بس ادّاني في هيئة قصة. طبعًا أحمد يعني مش أنا اللي هاتكلم عليه، أحمد. أحمد غندور طبعًا. يعني هو أساس الصناعة، هو الpioneer في الموضوع ده، وقيس على ده كل حاجة بقى. في آلافات من الناس بيخشوا يجيبوا معلومات على جوجل ويطلعوا يقولوها. صح. جماعة موضوع بقى الcontent creating إن أنت تاخد كورس، تعالَ أقول لك 5 هوكات علشان تعمل كذا، كذا. تعالَ أقول لك إزاي تعمل content أنا عملت كذا، وهاعلّمك إزاي تجيب ملايين المشاهدات زي ما أنا عملت مع عِلّان وفلان وسِلّان. ينفع أقول bullshit؟ لأ مش هينفع. تمام. ده كلام هراء. اللي بيفرق أنا مصدّق الشخص وحابب أسمع منّك والّا لأ. فرقم 2 بعد المتعة أنت. الcharacter اللي أنت هتصدّره للناس، لازم يكون character أنا مصدّقه وباحبه ومرتبط بيه، و وده اسمه الmeta content مش الcontent بقى. الmeta content دي اللي هي إيه، مش عارف يا شادي أنت عندك لازمة والّا لأ، بس نقول الخيارة مع أحمد، القميص الأزرق بتاع أشرف، الخلفية بتاعة سمري، الشغل السينمائي بتاع جو، هذا أعجب شيء شُفته في حياتي. الجبرو اللي مع ابن حتوتة اللي بيمشّيني معاها في البلد، الناس دي ما بتعملش الهوكس دي يا جماعة صح. يعني ده مش كلام صناعة الcontent مش أكاديمية، صناعة الcontent تخيّل نَفْسك في مسرح، المسرح ده جاي لك جاهز 1000 واحد، جاهزين، حاجزين التذكرة يا عم وشارين منّك كده، وده اللي بتعمله لك كل المنصات. وظيفتك في ناس ماشية حوالين المسرح ده، والله الراجل اللي على البوابة قال لك إيه ده في 1000 قاعدين جوّه بقى لهم 30 ثانية ما خرجوش، ما تدخّل له 10.000. قال لك ده في 11.000 جوّه بقى لهم دقيقة ما خرجوش، دخّل له 100.000. إيه ده ال111.000 قاعدين جوّه ما خرجوش، دخّل له 1.000.000. ده ال1.111.000 قاعدين جوّه ما خرجوش، دخّل له 2.000.000. راح مشي منهم نُص مليون، لأ تعالَ نستنى بقى نراجع بقى، ما تدخّل له مكان النُص مليون اللي طلعوا دول نُص مليون كمان، راحوا خارج 700 خلاص يبقى هو في حاجة في خلاص كده الناس آه. هو مش قادر يجذب انتباه الناس أكتر من كده. هو بقى له قد إيه مثلًا، بقى له مثلًا تِلت ساعة، نُص ساعة؟ بالضبط، أوكي. ودي تالت نقطة آه. الretention. إمم.
بعد ما تكتب سكريبتك وقبل ما تصوره، طبعا دي في مرحله السكريبت ومرحله الفيديو ومرحله الايديتنج ومرحله كل حاجه. لما تيجي تنزله بص على الريتنشن، شوف الناس بتقع فين، علشان لما تيجي المسرح تاني الناس ما تسقطش منك. اوكي. تمام. مم. فالريتنشن هو بعد المعلومتين اللي احنا قلناهم في الاول، اللي هو المتعه والكاركتر، الريتنشن. تمام. مم. الرابع بقى الحاجات اللي بعديها، الثامبنيل اللي بتقنع الناس اللي معديه دي ان هي تخش. بس دلوقتي في عالم التيك توك والشورتس والحاجات دي كلها، فانت بتطلع في النص، فالناس بقى تكمل منك يا مش هتكمل يا مش هتكمل معاك. فاهم. ف بس لو بتتكلم على يوتيوب، انت يوتيوب الثامنيل مهم قوي. جدا. طبعا انت كأنك دايما بحب اشبهها زي بتوع الجرايد زمان او ايوه، المجلات، انت معدي بتشوف المجلة مكتوب عليها ايه، كفر. فاهم؟ ودايما ان الكلام اللي مكتوب على الثامنيل غير التايتل، صح؟ عشان قلت لك أنا عملت تيست اه. على بيني وبينك كده، مم. عملت قناه اسمها عبد الله عنان، اه. نزلت عليه 10 فيديوهات جابت 400,000 سبسكرايبر. اه. جربت في الثامبنيلز ده كتير قوي، احط الحاجه لوحدها واحط وشي ومش عارف ايه والحاجات دي كلها. بعدين اكتشفت ان مش الثامبنيل اللي بالعكس، ده الثامبنيل ممكن يبقى ضدك. طب ما انا ممكن اعمل فيديو ومثلا شادي اسالك سؤال واحطك في معضله. اوكي. انت عامل معايا فيديو، مم. تمام، بس انت حاطط في الثامبنيل صورتك وكتبت مثلا حلقه مع اقوى صانع محتوى في العالم، مم. راح اعمل كليك لقاني، مم. انا ماشي، مم. هيقع. صح. ولكن عامل ثامبنيل عادي والناس دخلت كليكت وقعدت كملت، ده بينعكس في حاجه اسمها الامبريشنز. الامبريشنز يعني صوره الثامبنيل اتعرضت لكام بني ادم على يوتيوب، شافها كام بني ادم. مم. فاليوتيوب لما بيشوف ان في ناس بتخش وتقعد اكتر يعرض الثامبنيل اكتر، فالكليك ثرو ريت بتاعك مهما يعني طول ما هو مثلا فوق ال5%، او ممكن يقل او ممكن يزيد او ممكن يوصل ل13% في البدايات، هو شايف الناس بتخش تقعد، فهو عمال يعرض لناس اكتر، يعرض للناس اكتر عشان الناس دخلت جوه تقعد. ده البواب اللي قاعد بره. ده البواب اللي قاعد مم. بره. مم. هو عايز الناس تقعد جوه. مم. يوتيوب عايز الناس تقعد جوه، مم. مش عايز الناس تخش وتخرج تخش وتخرج، صح. هتزهق. صح. صح. ف زي اساليب بقى، لو شاهد قبل الحذف وشاهد ما تخش تلاقي ما اعرفش ايه، مع فاهم؟ مره السلامه. واحده هتلاقي اه. ف فانت لما تاخدي الثلاث حاجات دول يا زينه، وتبصي على الحاجه اللي انت شاطره فيها، وتبصي على شخصيتك، والله ولا محتاجه كاميرا، ولا محتاجه هوك، ولا محتاجه شقلباظات، ولا محتاجه جرافيكس، ولا محتاجه اي حاجه. بالعكس، ده الناس عايزه تخش بيتك. و... ودايما فكر في البيهيفير او الاسلوب اللي انت بتتصرف فيه كمشاهد، او تشوف حد اللي انت بتتارجته، شوف البيهيفير بتاعه عامل ازاي، علشان تقدر تقدم له الحاجه بناء على البيهيفير ده. انا بعمل كده، انا عارف ان انا جمهوري طلبه، مم. وعارف ان انا المين تارجت اودينس بتاعي محدد جدا ان هو طلبه، وعارف ان لو جيت خدت شريحه اقوى فهم الطلبه اللي من اولى اعدادي لثالثه اعدادي. انا بفكر اكني طالب في اولى اعدادي تلبس لثالثه اعدادي. الهات كاني قاعد بتفرج عليا. بالظبط. صح. انا لما اكل عايز اتفرج على حاجه طويله، ولو ماسك الموبايل يعني مريح عايز اراضي ضميري. مش مش حاجه وحشه. ده احساس الطلبه. اه اه ايوه، انت بالظبط. بتتفرج عليه اه وتحس اه ان انا تمام، باخد معلومه. انا باخد معلومه، انا مش اه. بضيع وقتي. ايوه صح. تمام، بس انت ما بتذاكرش. مم. ف فدايما فكري الناس هتتصرف ازاي، اللي بيتفرج على اللي عايز محتواكي يسمعه هيتفرج عليك ازاي. وارجوكي ارجوكي خشي في مكان في الاول مفيش فيه منافسه، مم. لان الترند واللي مجنن الناس كلها ان هو يشوف ترند ويطلع يركبه، اللي بيكسبوا اللي سبقوا، اللي سبق اكل النبأ. لكن لما انت تبني البرسونا بتاعتك وتعملي حاجه اللي هي اسمها هادفه او قيمه اللي انت عايزه تقدميها للناس يا زينه، دوري على التلات حاجات اللي انا قلت لك عليهم. حلو قوي. عايزك تقول لي على اغلى تجربه عملتها.
عندي تجربة طبعا يعني بلا استثناء أكبر elephant toothpaste اللي عملتها في حمام السباحة، ونفسي أعمل أكبر منها. كلفتك كام؟ ساعتها 700,000 وغطيتهم؟ طبعا. غطيتهم من يوتيوب؟ لا طبعا. لا طبعا. لا طبعا. اوكي. يعني بتفكر ازاي بقى ساعتها؟ يعني وانت بتعمله كنت عارف ان هو مش هيغطي؟ 1,000,000% طبعا. عارفه. ايوه يعني ده اوكي قرار انا واخده وعارف ان هو مش هيغطي ال اوكي 700,000 بتوعه يعني. اوكي. بس انا عارف انا داخل على موسم عامل ازاي، مم. وعايز اسيطر على الموسم ده. مم. انا كنت ساعتها في الساحل والفيديو اتعمل له ابلود، وقاعد متابع ومستني الايميلات بعديها بقى 5 مهرجانات. فانت عوضت فلوسه مش من يوتيوب اللي احنا كنا ايوه بنتكلم عليه ايوه بقى. مش شوز. اوكي. وبالمناسبة الشوز مش انا اللي بقدمها كلها، 98% من الشوز التيم عندي بيقدمها. عندي بروفيسور ويزي وعندي بروفيسور الكترو، عامل براند سب براندز حلو كده، قوي حلو قوي. وعملنا اكتر من 5000 شو لحد دلوقتي. اوكي. واو حلو قوي. ففي اوقات كده بتاخد القرار ان انت هتعمل حاجه كانك زي بتقول كده هتطلعها من الماركتنج بادجت. بالظبط، صح. هي اعتبرها ماركتنج. اعتبرها هو ماركتنج انت عشان بادجت فاهم بالظبط. فانت عارف اللي بيحصل بالظبط. يعني. فانا هعملها سوا بيها عشان هتجيب لي شغل من حته تانية. اوكي بالظبط. حلو قوي. وإياك وانت بتعمل ماركتنج تبيع في النص، تاني. وإياك وانت بتسوق اه تبيع. اعملها فعلا. إياك ده في اي حاجه، مش امم. بس على الفيديوهات. صح. لما تيجي توصل مسج او تيجي تعمل الناس ماركتنج، بتحس. انا بعتبر الماركتنج هو نوع من انواع الثقه والحب والبابليك ريليشن اكتر منه بيع. امم. انت عايز تعمل علاقه كويسه مع الجمهور. صح صح. لا اصل انا اكتشفت برضو الناس بتحس. طبعا. يعني دايما بقول للناس الناس بتحس لما حد يجي يقول لي مثلا على يعني بنسمع فيدباك على حلقات بنعملها. اكتر حاجة ما كانتش مقصودة بس هي الحمد لله الناس حسيتها. الفضول اللي بيبقى عندي وانا بتكلم معاك. فالناس بتحس بالفضول ما بتحسش ان انت ايوه فاهم صح. فبتحس ان انت بيقولوا لي ساعات بيسالونا مثلا يقولوا انت بتبقى بتوري الاسئله فانت قدامنا اهوت لو اسال لهم لو عندك اي سؤال بعت لك قبل الحلقه ولا لا لا والله والله ابدا ما يا بيبعتش جماعه، خالص والله فاهم. ابدا. فهي القعده بتبقى فالناس مهم قوي الناس تفهم ان الناس وهم قاعدين بيتفرجوا من بره الناس بتحس قوي وانت مليون المية. بتسوق لحاجه. لا مش بتسوق، انت الناس هتحس لو انت محضر امم. وبترص كلام يعني. صح. بتبص على التعليقات. طبعا. اوكي. يا نهار ابيض. اوكي. التعليقات كلها ايجابيه. ما فيش حد تعليقاته كلها ايجابيه. ما هو انا بحاول اتخيل بحط نفسي دايما بتخيل كده من بره انت اكيد لما بصيت على قناتي شفت ايه يا شادي؟ لا بصراحة ما قريتش تعليقات قريت شوية بس لا قريت حاجة كانت كلها الناس بتتحداك ايوه ايوه. تتحدى ان انت تعمل كده فلقيت كل التحديات. وما اقعد افكر هو مين اللي ممكن يحط تعليق وحش. هقول لك امم. مين. في تعليقات سلبيه في تعليقات بتيجي، هي سلبية. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله فضل من ربنا، هي قليله جدا. اوكي. وببص لكل التعليقات، في تعليقات لو السلبيه هنقسمها نصين، فهي سلبيه هدفها البناء. بناء. ايوه. اه. في سلبيه كده يعني. اوكي. المتخصصين اللي مش مبسوطين من عدم وجود العمق الكافي في المعلومة، بس هو ما يعرفش الثلاث قواعد بتوع السوشيال ميديا. امم. اللي هو يا اخي ليه ما قلت لهمش. كنت انا عامل حاجه عن الكونجيكيشن والروابط الثنائيه والروابط الاحاديه، دخلت في موضوع شويه بتوع صيدله هم اللي يفهموه، بس كان لازم اقول المعلومه دي عشان اربطها بحاجه تانية. فبتوع صيدله دخلوا بقى، طب انت اتكلمت عن الكونجيكيشن والريزونانس ما قلت لهمش ليه ان ماده. يا عم هو مش مش هو مش مهتم مش مش لازم، ملهاش لازمه في السكريبت. بالظبط. واللي بيتفرج مش مهتم ايوه بالحتة مش دي مهتم، ملهاش لازمه. وبعدين اهم حاجه في السكريبت اللي ملوش لازمه شيله. ما تحشيش. صح. مهمة قوي دي. ما تحشيش خالص. امم. يا معلومه هتتقال هتستفاد، تمام، وهتسم ليها هدف، هتوصلني من النقطه ايه للنقطه بي. انا ما اعرفش انت اتكلمت مع حد في كتابه سكريبت ولا لا، بس انا كنت لسه قايل على اشرف، انت عندك نقطه بدايه وعندك نقطه نهايه. نقطه البدايه بتخلق لي الفضول اللي يوصلني لنقطه النهايه. المحطات اللي موجوده في النص لو مش رسمالي القصه مظبوط توصلني للنهايه، دي مشكله. صح. بتأثر فيك التعليقات السلبية دي بأي طريقة؟ يعني زمان كانت بتأثر عليك أكتر من دلوقتي؟ زمان يعني زمان. يعني بصراحه ما جاليش تعليق امم. اللي هو يعني ما ينيمنيش، بس انا اه. مهتم جدا. اوكي. مهتم اوكي. جدا، وعندي في الشركه عارفين قد ايه سمعتي وصورتي امم. كريتيكال قوي اوكي. بالنسبه لي. في سؤال حلو قوي حد برضه من الجمهور. قول لي.
هبة وهدان اتفضلي يا أستاذة هبة. تقول لك ناجح في البلد دي إزاي؟ من أنا ماشي جنب الحيطة، ما ليش دعوة بحد، مركّز في شغلي، مركّز في عملي، مركّز في اللي أنا عايز أعمله، باتقي ربنا في الناس اللي معايا، باجتهد، وعندي لقيت فرصة إن أنا أنجح، بس هي البلد يتنجح فيها بسهولة. ده حقيقي. ده حقيقي. يعني عايزة أنا مش عارف أنت فهمتني والّا لأ، أنا فاهمك كويس أوي، فاهمك كويس بس هو أوي. مش عارف هُم فهموني والّا لأ. لأ، يعني أنا دايمًا باشوف الفرصة على قد ما عندنا مشاكل كتيرة، على قد ما باشوف في فرصة دايمًا إن أنت تنجح في البلد دي مرعبة. دي أقوى بلد في أفريقيا وفي الوطن العربي تنجح فيها، إمم. 120 مليون بني آدم بكل الطوائف والطبقات الاجتماعية والاهتمامات والتنوع الثقافي، إحنا عندنا مخزون ثقافي مرعب. أي حاجة هتعملها لو أنت بتتقي ربنا فيها وشاطر فيها، ليها اللي هيكون مهتم وتعرف تترجمها لمادة. صح. لكن ما باطلعش أقول بُصّوا عليَّ أنا عملت إيه، بُصّوا ده أنا خدت أحسن يعني لو أنت عرفت المعلومات دي، أنا ما باحبش أنت عارف إن هي ب3 جنيه، خليه 5، 10 صفحات يتكلموا على الحوار ده كل شوية وأقعد صح، أطلع وبتاع، صح، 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 صح. بس أنت عارف لو الspot اتفتح إمم. فاهم. لأ، عايز أقول لك أنا عندي قناعة شخصية بقى، الناس اللي تتفق معاها وتختلف مش فارقة معايا أوي بصراحة، بس أنا باشوف والله الجين المصري دوّة والدماغ المصرية دي فيها كنز، والله فيها حاجة غريبة، فيها فهلوة بس لو اتحطت في system، يعني أنت بتشوف أي مصري لمّا بيطلع برّه تحطه في system بيكسّر الدنيا. عنده مشكلة، عنده مشكلة، عنده مشكلة، الفهلوة دي ساعات بتقلب في حتّة مشكلة إن أنت ما بتعرفش مشكلة في الfinish، دايمًا يقول لك المصري شاطر أوي بس في الfinish مش أحسن حاجة. لمّا تحطه في system ويتعلم الfinish بيطلّع حاجة ما حصلتش. فلو أنت حطيت لنفسك الdiscipline ده وراعيت ربنا راعيت نفسك وضميرك في الfinish اتقي من غير ربنا، ما بس إحنا بالضبط. مشكلتنا إن إحنا اتقي جامدين ربنا أوي هنا. بالضبط. والشطارة حاجة والإتقان حاجة، كان لسه حد كان بيقول لي كده، برافو، الشطارة حاجة إن أنا أبقى شاطر في حاجة ومُتقن حاجة تانية. لو عملت دي عندك فرصة في برافو، البلد دي إن برافو، أنت تكسّر الدنيا. مليون المِيّة. عايز أقول لك مش أنت بتقول أنا باتعامل B2G، آه. في B2Gs برّه مصر، إمم. الadded value اللي باقدّمها لهم أنا شغال في مصر باقدّم لهم حاجة من آه، مصر، آه، آه. ما تخافوش يا جماعة إحنا في مصر بنعرف نعمل أي حاجة، إمم. يعني هو بيحلم possible. ليه؟ علشان الteam بتاعنا مصريين، إمم. الموضوع ده بstress عالي أوي، صح. ودايمًا فخور مع أي حد باتعامل معاه من جوّه مصر وبرّه مصر، قد إيه إن أنا مصري، وقد إيه نعمة إن أنا مصري، وقد إيه نعمة إن أنا شغال في مصر، ورغم إن أنا شغال في بلاد برّه بقى لي أكتر من 4 سنين، أنا لسه ما مشيتش من مصر، لإن مصر أنا عمري ما هاعيش عيشة زي اللي أنا عايشها في مصر، ولا عمري هاطلّع quality شغل زي اللي بيطلّعوا quality من شغل مصر، ولا عمري هاقابل ناس يعني تخلّي ده دايمًا شغال ومتفتّح زي اللي موجود في مصر، على العالم إمم. مش sad الله. system بس هي دي حلو أوي، المشكلة. حلو أوي، حلو أوي. حاجة هنتكلم عليها، هابقى أقول لك على حاجة بس برّه ماشي. بقى عشان ما نروحش في داية، هم بس هيبقى عندهم فضول بقى نفسهم يعرفوا.